الوحدة 731 تنطق باليابانية نانا سان إيتشي بوتاي، وهي وحدة أبحاث وتطوير حرب كيميائية وحرب بيولوجية سرية في جيش اليابان الإمبراطوري. رسميا تعرف الوحدة في جيش اليابان الإمبراطوري باسم دائرة كيمبايتاي السياسية ومختبر أبحاث الوقاية من الأوبئة، لكن في الحقيقة الوحدة كانت مختبر أبحاث سرية لتطوير أسلحة كيميائية وبيولوجية محظورة دوليا لاستخدامها في الحروب. الوحدة 731 كانت بتقع في مقاطعة اسمها بينغ فانغ لمدينة هاربين في شمال شرق الصين. اتأسست الوحدة سنة 1932 على إيد الشيطان الأعظم شيرو إيشي، وهو ضابط طبيب رفيع المستوى في الجيش الياباني. شيرو إيشي قدر يقنع إمبراطور اليابان وقتها هيرو هيتو بأن الإمبراطورية اليابانية في خطر، وأن أمريكا والصين وكوريا بيحضروا الأسلحة البيولوجية في غاية الخطورة وهتقلب الموازين لصالحهم، وبالتالي هم محتاجين تجهيز سلاح يقدروا ان هم يواجهوا بيه القوى الثلاثة دول. وفعلا وافق الامبراطور على انشاء الوحدة 731. ومش بس كده، لا ده كمان وافق على توسيع الوحدة وضمها لجيش كوانتونج كقسم للوقاية من الكوارث، وده كان سنة 1936. الحكاية بتبتدي من الحرب اليابانية الصينية الثانية. في 18 سبتمبر سنة 1931 قام الملازم الياباني كواموتو سيموري بتفجير كمية صغيرة من الديناميت، وده كان قريب من سكة حديد تابعة لسكك حديد جنوب منشوريا. ومع ان الانفجار كان ضعيف جدا لدرجة ان القضبان نفسها ما اتأثرتش والقطر كمان عدى بعدها بدقايق عادي جدا، لكن اليابان كبرت الحكاية وقالت ان الصين هي اللي ضربت السكة الحديد وكانت عايزة تموت افراد من الشعب الياباني. الصين ردت وقالت احنا ما عملناش حاجة، اليابان بتتلكك. قامت اليابان ردت وقالت احنا بنتلكك بصراحة، وقامت بغزو شامل لاحتلال اقليم منشوريا. وبعد 6 شهور بالظبط اعلنت تأسيس دولة وسمتها منشوكو. المجتمع الدولي طبعا قام وما قعدش وقال ازاي اليابان تعمل كده، وراح عازل اليابان دبلوماسيا. قامت اليابان منسحبة من عصبة الأمم، ومن هنا بقى بدأت الحرب تتسوي على نار هادية، وفضلت المناوشات بين البلدين مستمرة لحد سنة 1937، وده لما أعلنوا البلدين الحرب بشكل مباشر على بعض، وده بعد حادثة جسر ماركو واللي انتهت بغزو اليابان للصين بشكل كامل، واستولوا على بكين وشنغهاي والعاصمة نانجينج، وطبعا مذبحة نانجينج الشهيرة. وجود اليابان في الصين استمر من سنة 1937 لغاية تحديدا 2 سبتمبر سنة 1945. في الفترة دي حصلت مجازر ومذابح كتير جدا، لكن كل المجازر دي ما تجيش حاجة جنب الجرائم اللي قامت بيها الوحدة 731. زي ما قلت لك في الأول، الوحدة 731 اتأسست رسميا باسم دائرة كيمبايتاي السياسية ومختبر أبحاث الوقاية من الأوبئة. والوقاية من الأوبئة هنا كان المقصود بيها وقاية الجنود اليابانيين، لكن طبعا ده كان الهدف المعلن. أما الهدف الخفي فكان مختص بيه قسم من الوحدة أطلق عليه باليابانية ماروتا أو سجلات. خلونا نستعرض جزء من جرائم القسم ده ونشوف إذا كان ممكن يكون في حد بالبشاعة دي ولا لا. الأطباء المسؤولين عن القسم قاموا بإجراء عمليات تشريح الأسرى من غير بنج، وده كان لخوفهم ان البنج ده ممكن يأثر على نتيجة التجربة، فكان بيتم قطع رجل الأسير مثلا من غير مخدر، وبعدها بيتم دراسة التغييرات اللي هتحصل على الأعضاء الحية. ومن ضمن التشريح برضو اللي قاموا بيه كان حقن الأسير بمرض معين، وبعدها فتح الجسم بدون تخدير وإخراج العضو التالف ودراسة تأثير المرض عليه. كمان كانوا بيقوموا بقطع أعضاء من جسم الأسير ده وبيركبوها مكان أعضاء تانية، زي مثلا ان هو يقطع الرجل الشمال ويركبها مكان الرجل اليمين. وكمان كان في منهم اللي بيتعرض لسحق رجله او ايقاف الدورة الدموية فيها لمراقبة اثار الغرغرينة. الموضوع ما وقفش عند الاسرى الجنود، لا ده كان في اسرى اطفال وشيوخ وستات. وبمناسبة الستات فكانوا بيحقنوا الحوامل بمرض معين وبعدها بيفتحوا بطونهم بدون تخدير وبيخرجوا منها الأجنة عشان يقدروا يدرسوا نقل العدوى دي من الأم للجنين. كمان بعض الشيوخ اتحقنوا بأمراض الكوليرا والطاعون وبعدها بيتم بتر أطرافهم لدراسة آثار المرض قبل التحلل. خلينا نشوف تاني تجربة، حرارة الجسم. تجربة التكرس أو أضمة الصقيع زي ما كانوا بيطلقوا عليها هي من أبشع التجارب اللي قامت بيها اليابان في الصين، وإن كان في تجارب تانية لسه هنتكلم عليها أكتر بشاعة منها. يوشيمورا هيساتو عالم فيزيائي من علماء الوحدة 731 كان مهتم بأبحاث انخفاض حرارة الجسم، وكجزء من دراسة ماروتا
أمر هيساتو الجنود إن هم يخرجوا الأسرى ويرموهم في البرد القارس عوراه. وفي محاولة تانية كان بيجبر السجناء إن هم يمدوا إيديهم في حوض مليان تلج وبيسيبوه لحد لما إيديهم دي تتجمد، لدرجة إن هو كان بيخرج إيد الأسير من الحوض وبيخبط عليها فبتعمل صوت زي صوت الخبط على سطح خشبي. بعد ما بيوصل لنتيجة التجمد اللي هو عايزها دي، بيبدأ بقى هيساتو في تجربة إعادة الدفء للأطراف دي، وده من جديد. إزاي بقى؟ كان مرة يرش مية دافية على الأطراف، ومرة يخليهم يقربوا إيديهم من النار، ومرة تالتة كان بيسيبهم من غير أي تدخل لتاني يوم. وكان الهدف من كل ده هو إنه يعرف الجسم بياخد وقت قد إيه عشان يرجع الدفء للعضو المصاب. بس كده، هو ده الاكتشاف العلمي الرهيب اللي يستحق إن كل البشر دول يموتوا عشان بس من وجهة نظر هيساتو. هو دي وجهة نظره، عشان كده بيعمل كل التجارب دي عادي جدا، سهلة بسيطة. أما التجربة التالتة بقى، فرغم إن هي كانت أسهل وسيلة للموت وتعتبر أرحم التجارب، بس ده ما يمنعش عدم آدميتها. سلاح الجندي في الحرب هو سبيله الوحيد للنجاة، والإمبراطورية اليابانية بتخاف جدا على جنودها، عشان كده لازم توفر لهم سبل النجاة الصحيحة، وهي الأسلحة. طب تفتكر تعرف منين قوة السلاح؟ بالظبط من تجربته، ودي كانت المهمة اللي اتكلفت بيها الوحدة 731، معرفة فاعلية الأسلحة. ولتحديد الفاعلية دي كان بيتم جر الأسرى لميدان عام، ميدان للرماية. بعدها بيقف الجنود على بعد معين ويبدأوا يضربوا النار من أسلحتهم على الأسرى. بعدها بتبدأ الوحدة دراسة أنماط الجروح وعمقها، وطبعا السلاح مش هيتم دراسته من مسافة ثابتة، عشان كده كان بيتم جر مجموعة جديدة من الأسرى للميدان، والمرة دي بيقف الجنود على مسافات مختلفة سواء أقرب أو أبعد، وبعدها بيقوموا بضرب النار على أجسام الأهداف دي. وبتعاد التجربة مرة واثنين وثلاثة وعشرة لحد لما يتم الوصول للنتيجة المطلوبة. من الأسلحة اللي تم دراسة فعاليتها بالشكل ده مسدس نابو من عيار 8 مللي، وكمان البنادق ذات الحركة اليدوية، وكمان الحراب والسيوف والسكاكين. بس دي ما كانتش أصعب حاجة، لأنه كان فيه الأصعب وهي قاذفات اللهب. المرة دي ما كانوش بيقيسوا المسافة، لأ، المرة دي كانوا بيقيسوا تأثير القاذفات على الجسم المتغطي أو الجسم العاري. زي ما قلت لك، التجربة دي تعتبر أرحم بكتير، أرحم التجارب، لأنها بتؤدي للموت السريع. لكن اليابانيين حبوا يزودوا من بشاعة التجربة، فقرروا أن الموت يكون أبطأ شوية، وعشان كده بدأوا اختبار جديد، وهو دراسة الإصابات والحوادث. بمعنى إيه؟ بمعنى أن هم بيرموا مواد تقيلة فوق الأسير، وبعدها بيدرسوا الإصابات اللي نتجت عن الحادثة دي. أما الموت الأبطأ بقى، فهم أن كانوا بيسووا بعض الأسرى من غير أكل وشرب لحد لما يموتوا. وكان الهدف من الدراسة أن هم يعرفوا الجنود دول ممكن يقعدوا قد إيه من غير مؤونة. بس سمحوا لبعض الأسرى أن هم يشربوا مية البحر، وطبعا ما اكتفوش بكده، فكان الاختيار الجديد هو دراسة نقل الدم. وده بقى ما كانش مجرد نقل دم عادي، لا، الدم اللي كان بيتنقل كان بيبقى دم مختلف عن فصيلة الأسير أو دم حيوانات، وده لدراسة عملية التخثر. أما بقى قمة الهرم في الموضوع ده كله، فكانت حجرات الإعدام بالغازات اللي تم العثور عليها فيما بعد، واكتشفوا إن هي كانت بتستخدم لإعدام الأسرى بغازات الأعصاب وغاز كمان الخردل. وبكده تكون خلصت أرحم تجربة جربتها الوحدة 731 على الأسرى. ونروح بقى للتجربة اللي بعدها، وهي الأبشع على الإطلاق، حرب الأوبئة. في الوقت ده كانت اليابان في حرب محتدمة مع أطراف 3، أولها الصين وأمريكا والاتحاد السوفيتي. ومعنى انك تدخل حرب مع الدول دي فلازم تكون بتمتلك سلاح فتاك جدا، وده اللي اليابان ما كانتش بتملكه، ولكن كانت بتسعى ان هي توصل له. سلاح جرثومي بيخليها اي منطقة عايزة تسيطر عليها على طول تسيطر عليها. وعشان كده بدأت تجاربها على الأسرى الصينيين والسوفيت عن طريق تهجين الجراثيم دي وحقن الأسرى بيها، ومراقبة كمان تأثيرها عليهم، مدة ظهور الأعراض، تأثير الأعراض على المريض، سرعة انتشار المرض، وهكذا. وكان من ضمن الأمراض اللي اتحقن بيها الأسرى اليرسينيا الطاعونية، واللي بتتسبب في الطاعون الدبلي والطاعون الرئوي وكمان التيفود، واللي كان عندهم امل كبير جدا ان هو ينتشر بسرعه. طبعا الاسرى حاملي المرض كان في منهم اللي بتظهر عليه الاعراض وبيضعف بسرعه، ودول كانوا الجنود بيضربوهم بالنار، لان هم كانوا محتاجين الاقوياء اللي هيقدروا يتحملوا اطول فتره ممكنه من بدايه ظهور الاعراض، وده لمعرفه اقصى فتره ممكن يتحملوها المصابين. والعينه دي من البشر هي اللي كانت بتاخد منها الدم، وده عشان يتحقن في شخص سليم. ومن ضمن اقوال شهود العيان على هذه التجربه إنه أثناء احتضار الشخص المصاب بيتم وضعه على ترولي، وبعدها بيقوم طبيب من الوحدة
بسحب عينات الدم عن طريق تمرير أنابيب في شرايينهم السباتية. وبيقول إن في مرة واحد من المصابين كان بيحتضر ومفيش دم بينزل من الأنابيب، فوقف ضابط من الجنود اليابانيين على الترولي وفضل يطلع وينزل برجليه فوق صدر المصاب لحد لما كسر له القفص الصدري، وده عشان ينزل منه الدم بس، وبعدها يملى تاني العبوة. لحد هنا اليابانيين كانوا بيهزروا. نيجي بقى الحرب الأوبئة بجد. المرضى المصابين بالطاعون كانوا بيتسابوا عرضة للناموس، وبعدها بيتم تجميع الناموس ده من الهواء في عبوات، وكانت العبوة الواحدة بتحتوي على 30,000 ناموسة. وفي أكتوبر سنة 1940 قامت القوات اليابانية بمهاجمة قرية اسمها كوزوهو، ودي كانت في الصين، لكنهم هاجموا من غير جنود، وده لما رموا العبوات من الطائرات على القرية. بعض الشهود قالوا إن هم شافوا سحاب أحمر في سماء القرية، وبعدها انقض الناموس على سكانها، وفي خلال ساعات بدأ السكان بتوع القرية يلاحظوا ظهور طفح جلدي من قرص الناموس. تقريبا كل سكان القرية أصيبوا، وفي إحصائية تقريبا بتكشف إن أكتر من 2000 شخص ماتوا بسبب الهجوم ده، و1000 شخص مات كمان بعدها في القرية، وده بعد العدوى اللي اتنقلت بين العمال. وفي هجوم جرثومي تاني على نفس القرية، ودي مات فيها أكتر من 6000 شخص، ودي كانت أبشع تجربة قامت بيها الوحدة 731، لكن ما كانتش الأخيرة. خلونا بقى نكمل باقي التجارب. من الأمراض الخطيرة اللي بتصيب الجنود في الفترة دي هو مرض الزهري، وده راجع لأسباب معروفة. عشان كده اتكلفت الوحدة 731 إنها تلاقي علاج للمرض ده حفاظا على الجنود اليابانيين. كان العلاج الوحيد الموجود وقتها هو سالفرسان، وده بيحتوي على مادة الزرنيخ وله آثار جانبية خطيرة جدا. عشان كده قرروا يجربوه على الأسرى في الوحدة ويتابعوا كمان تأثير العلاج على المصابين. طب كانوا بيتصابوا ازاي وهم في الوحدة؟ بنفس الطريقة اللي بتستخدم دايما، بيتم حقن الأسير بالمرض، بس المرة دي بقى كان بيتم إجباره على اغتصاب أسرى تانيين سواء رجالة أو ستات، وإن ما تمش إصابة المغتصب في أول مرة بيتم تكرار الاغتصاب مرة تانية أو تالتة أيا كان عدد المرات، المهم إن هو لازم يتصاب بالمرض. اتكلفت علماء الوحدة إن هم يدرسوا أثر التصارع على الطيارين اليابانيين، وعشان كده جمعوا مجموعة من الأسرى في غرف دوارة ودارت بيهم بسرعة متزايدة جدا، وكان أغلبهم بيموت أو بيفقد الوعي، وده كان بيحصل لما بيوصل حد التصارع ل 10 أو 15 جيم. ولازم ناخد في الاعتبار إنه كان بيتم استخدام الأطفال في التجربة دي، واكتشفوا كمان إن هم أقل قدرة على تحمل التصارع، يعني كان الأطفال بيموتوا أسرع. سنة 2014 نشر متحف أدلة جرائم الحرب بالصين شهادة لسائق بيدعى سادو كوشي، كان بيشتغل في الوحدة 731. اعترف بأنه هو شارك في كل التجارب البيولوجية غير الآدمية اللي تم إجراءها على الأسرى دول، وأنه قام بنفسه بتتبع كل اللي حاولوا الهرب وقتلهم. شاهد تاني اسمه ماريوكا، وده كان مزارع مسن اشتغل كمساعد طبي في الوحدة 731. بيقول إنه هو لسه فاكر الشاب اللي تم تشريحه وهو على قيد الحياة، وده لما دكتور من الوحدة مسك المشرط وشق جسمه من الصدر للبطن. وبرغم كده الدكتور ده رجع شغله تاني بشكل طبيعي جدا بعد الحرب، حتى ان دكتور منهم واسمه ماساجي كيتانو بقى رئيس لأكبر شركة أدوية في اليابان، وكأن مفيش أي حاجة حصلت. دي كانت أبشع الجرائم اللي ارتكبتها الوحدة 731، وكان طبعا بأصحابها جرائم تانية زي الاغتصاب القسري للنساء، وزي تعذيب وتشويه الجنود بدون أسباب حتى ولو مش منطقية أصلا. والجدير بالذكر إن كل الأسرى اللي تم استخدامهم في الوحدة 731 لم ينجو منهم أحد، رقم كارثي للوحدة. اتسببت الوحدة في مقتل أكتر من 10,000 جندي من أسرى الحرب من الصينيين وأسرى من شبه الجزيرة الكورية ومنغوليين والاتحاد السوفيتي. وأخيرا ومع سقوط اليابان في سبتمبر سنة 1942 انتهت تكاليف الوحدة 731 وتم حرق جميع سجلات التجارب دي، لكن لم يتم تقديم أي من ضباط أو أطباء الوحدة دي للمحاكمة. على العكس، ده في منهم اللي رجع وكمل تدريس كمان في الجامعات، وظلت جرائم الوحدة وأبطالها دون عقاب. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة أو تقرير النهاردة. بشكركم شكرا جزيلا. كان معاكم محمد جويلي وبرنامج الكهف. سلام عليكم.